نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس.